صل على الحبيب. قال كبيرهم ألم تعلموا ايوه صخرة أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من محمود. ايوه يا سيدي. بطل يا ابو فؤاد. هي عيوب التلاوه بتبان على الصفيح كده، اي عيوب في التلاوه بتبان على الصفيح. ده الصوت الطبيعي اللي ربنا عطوهولك بعيد عن المؤثرات. ولا انت ولا بتشوفش ميه هنا؟ انت بتبوظ الحاجه ولا تمشي يا ابني؟ انت هو بيلعبوا في الحاجه كلب وسخ. صلوا على النبي كده يا عم. وصل الرسل. ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي. الله عليك يا شيخ محمود. ايه ده؟ اشكر الله عليك يا علم مصر. عليك يا اخي. الله اكبر. عليه السلام لما دخل السجن ربنا قال له إنا نراك من المحسنين، ولما بقى عزيز مصر قال له ايه؟ إنا نراك من المحسنين. الله يديك الصحة. بارك في مصر. والله انا نراك من المحسنين. وصلوا يا رجاله والله نروحوا يعني. يا وليه يا وليه انت الشكل دي يا وليه. ربك يستر عليك. رجاله كهربكم بالسلامه. والله ما حد ينفع.